دونك السلام. هاد النهار لو سون تاعنا هاد النهار غتكون لو رول دو مسكل سكوليتيك تري دون لا ترانسفورماسيون د لينيرجي. دونك التجربه اللي غنديروها هي هادي. غناخدو ان موسكل غاسترونيميان كيكون هنا عند الضفدعه في رجليها. غناخدو دو الكترود غنربطوهم لو نير سياتيك نتاع الضفدعه وغنتبعو غنشوفو لا سوكوس مسكولير اللي غيترسمنا في لو ميوغراف. دونك خلاصه كي كتكون عندنا التجربه كتكون عندنا واحد الاسطوانه بحال هكا، هذا هو لو ميوغراف. كتكون عندنا العضله هي هذه مربوطه بواحد لو ستيلي، وهنا كنديرو لي زيكسيتاسيون. من فوا كنديرو لي زيكسيتاسيون العضله كتقلص، لو ستيلي كيطلع وكيبقى يرسم لنا لا سوكوس مسكولير ديالنا. عندنا جوج انواع لي سوكوس، سوا غتكون هاد الاسطوانه ثابته زعما ما كدورش، حيت هاد الاسطوانه نورمالمون كدور، هي كدور هو دا كيرسم بحال هكا لا سوكوس، ولا غتكون هاد الاسطوانه ثابته ما كتحركش. دونك اون فوا توقع لنا لا سوكوس ستيلي غيطلع بلا كونتراكسيون ويعاود يهبط. ديكشي اش كنلقاو جوج نوع ديال سوكوس، سوا بحال هكا سوا بحال هكا، وهادشي اللي غنشوفوه دابا. كتكون عندنا اون سوكوس بحال هكا، عندنا هذه فتره الكومون لاطونس، هنا درنا ليكسيتاسيون، ولكن فوقاش وقع الانفعال وفوقاش العضله وقعت اون كونتراكسيون تلدس هاد لا لاتونس، هاد الوقيته كتسمى لاتونس. موراها عندنا لو طون دو كونتراكسيون، موراها لو طون دو ريلاكساسيون. كي كنلاحظوا لو طون دو ريلاكساسيون راه كيكون شويش طويل على لو طون دو كونتراكسيون، كتسمى ريلاكساسيون اولا لو ريلاشمون. عندنا هذا هو لو شيما اللي هنا، وعندنا واحد لو فينومين دو ريكروتمون. شنو هو هذا لو فينومين دو ريكروتمون؟ كناخدو كنديرو دي زانتونسيتي، كنبقاو ناخدو العضله وكنديرو لها واحد شده التيار كبيره، كل مره كبر على اللي قبل، كل مره كبر على اللي قبل، وكنبقاو ناخدو لي زونغيسترمون اللي عطاهم لنا لو ميوغراف ديالنا. on remarque que l'amplitude des réponses musculaires augmente au fur et à mesure que l'intensité de l'excitation augmente. كل ما كنزيدو الشده كل ما la réponse augmente jusqu'à atteindre une valeur maximale كتستابيليزا فيها مالغري لوغمونطاسيون دانتونسيتي. صافي كيحبس، واخا كنزيدو نكبرو لانتونسيتي كتوقع كتوقع لواحد الماكسيمال، فالور ماكسيمال كتستابيليزا فيها. واخا كتزيد نتيا في شده التيار كتبقى نفس لا ريبونس مسكولير، وهذا هو لو فينومين دو ريكروتمون. غندوزو دابا لواحد الانواع نتاع لي سوكوس مسكولير. عندنا لي سوكوس مسكولير ايزولي، وعندنا لي سوكوس مسكولير فيزيوني بارسيلمون، وعندنا لي سوكوس فيزيوني توتالمون. هذا اللي كنشوفوا هاد النوع واحد هنا هما دو سوكوس مسكولير ايزولي. كيكون عندنا في هاد لي دو سوكوس مسكولير ايزولي، حنا درنا اون اكسيتاسيون هنا، حنا عندنا لاتونس، حنا عندنا كونتراكسيون، حنا عندنا الغولاشمون. حتى كي توصل لقيت هاد الغولاشمون عاد كنديروا لا دوزيام اكسيتاسيون. داكشي علاش عاوتاني كيوقع نفس الحاجه، عندنا لا كونتراكسيون عندنا لو ريلاشمون. هذا هو النوع الاول، وهادو كيتسموا دو سوكوس مسكولير ايزولي. غندوزو النوع الثاني كيكون بحال هكا، كيتسموا دو سوكوس مسكولير فيزيوني بارسيلمون. كيكون عندنا كنديروا اون اكسيتاسيون الاولى هنا، ها هي وقعتنا لاتونس، ها هو لو طون دو كونتراكسيون، وهو كيتغلاشا قبل ما تسالي لا بيريود دو ريلاشمون كنديرو اون دوزيام اكسيتاسيون. هذا قبل ما يوقع لو ريلاشمون كنديرو حنا اون دوزيام اكسيتاسيون، عاوتاني نفس الحاجه كتوقع لنا كونتراكسيون اي ريلاشمون. وها هو بشكل اخر عاوتاني نفس الحاجه، هنايا عندنا لا كونتراكسيون، انا لو ريلاشمون مازال ما كمل كنديرو اون دوزيام اكسيتاسيون، وعاوتاني كيكون عندنا كونتراكسيون اي ريلاشمون. هادو كيتسموا دو سوكوس مسكولير فيزيوني بارسيلمون. عندنا النوع الثالث اللي هو هذا اللي كيتسموا دو سوكوس فيزيوني، دو سوكوس مسكولير فيزيوني توتالمون. عندك هنايا عندنا كنديرو لا بروميير اكسيتاسيون، هنايا كتوقع لنا لا كونتراكسيون في الاول نتاع لا كونت. صافي كي لا كونتراكسيون كتسلو غيبدا لنا لو ريلاشمون كنديرو لا دوزيام اكسيتاسيون. دونك هنا ما كنلاحظوش الفرق بين هاد النوع هذا وهاد النوع هذا. الفرق الوحيد لان هنايا لامبليتود كتزاد قبل ما توقع لنا الغولاشمون كنديرو دوزيام اكسيتاسيون، دونك ما كنحسوش بفرق. كيتسموا دو سوكوس فيزيوني توتالمون. غندوزو سكون ابل لي تيتانوس بارفي و لي تيتانوس امبارفي. دونك لي تيتانوس امبارفي كي كنشوفوه هنايا كنديرو بليزيور اكسيتاسيون. هاد لي اكسيتاسيون كيكونوا كيعطيونا دي سوكوس مسكولير
fusionner partiellement. هانتا كتكون عندنا هنايا اون سيكوس قبل ما يوقف في لو ريلاشمون كنديرو اون دوزيام سيكوس في لو ريلاشمون كنديرو اون دوزيام سيكوس في لو ريلاشمون كنديرو سيكوس اخرى زعما في لو ريلاشمون كنديرو اكسيتاسيون اخرى في لو ريلاشمون كنديرو اكسيتاسيون اخرى قبل ما يسالي لو ريلاشمون كيعطينا واحد لا سيكوس دايره بحال هكا اون سيكوس مسكولير دايره بحال هكا دايره بحال المشيط عندها بحال ساند المشط قبل ما تكمل لو ريلاشمون كنديرو اون اوتر اكسيتاسيون كيعطينا هاد الشكل هاد الشكل لا سيكوس اللي كنسميوه un tétanos imparfait. Un tétanos imparfait, c'est une série de secousses musculaires fusionnées partiellement. ندوزو ل B اللي هو tétanos parfait. اللي هنايا tétanos parfait sous forme de بزاف نتاع لي سيكوس اون سيري دو سيكوس فيزيوني توتالمون كيعطينا لو تيتانوس بارفي ولا كنسميوه حتى لو تيتانوس كومبلي تقدروا تلقاوها في التمارين ما تعرفوهاش دونك في الوقيته اللي غيوقع لنا لو ريلاشمون كي غيبدا لو ريلاشمون كنديروا اون اوتر اكسيتاسيون كتعطينا هذا الشكل هذا كيتسمى لو تيتانوس بارفي اولا لو تيتانوس كومبلي ندوزو نهضروا دابا على لا فاتيك مسكولير حيت نقدروا نتصادفوا معها في لي زيكسيرسيس لا فاتيك مسكولير شنو كتكون الخاصيه ديالها كتكون ها هي هادي عندنا اون سيكوس مسكولير نتاع واحد لو مسكل عادي هنا عندنا اون سيكوس نتاع ان مسكل فاتيكي عيا كي كنلاحظوا هنا لومبليتود هادي كتكون لومبليتود نتاع لو مسكل فاتيكي كتكون صغر من لومبليتود نتاع ان مسكل عادي ولو طون باش كتوقع لنا هاد لا سيكوس في المسكل عادي كتكون صغيره نقولوا النص نتاع le temps نتاع la secousse نتاع un muscle fatigué. Donc la fatigue musculaire, lors de la fatigue musculaire, l'amplitude de la contraction a de diminuer et la durée de la secousse T2 augmente. هنا مع هادشي اللي شفناه دابا مع هاد التجارب يمكننا نخرجوا دي كارactéristiques نتاع le muscle squelettique strié. Il est caractérisé par les propriétés suivantes اللي هو excitable, conductible, contractile, tétanisable et fatigable. غندوزو دابا نهضروا على لا شالور مسكولير كيما كنلاحظوا حنا ملي كنلعبوا سبور ولا كنحسوا براسنا سخنا دونك من كيوقع لنا واحد كنقولوا اون كونتراكسيون دو مسكل والعضلات ديالنا كيبقاو يتحركوا داكشي كيكون عندنا ان انفلو د لا شالور هادشي اللي كنشوفوه دابا دونك هنايا من كيكون عندنا اون كونتراكسيون مسكولير من كاي عندنا لا سيكوس ديالنا هادي كتبين لنا لا سيكوس مسكولير وهذا اللي بلي بوانتيي كيبين لينا لا شالور كي كتكون عندنا اولا كي كنشوفوا حتى هنا في هذا لو دوكيومون هنا عندنا 3 تيب دو شالور عندنا هذا الواحد عندنا جوج وعندنا 3 غنشوفوا كل وحده فيهم فوقاش كتكون عندنا لا شالور انيسيال اللي هي الواحد هذا الواحد سو ديغاج بوندون لا سيكوس مسكولير كتكون لا دوري ديالها كورت وكتكون عندها اون امبليتود كبيره ولا شالور هي لا شالور دو كونتراكسيون كتكون في لا كونتراكسيون وهذه الثانيه كتكون في لو ريلاشمون هاد لا شالور الاولى كتكون عندنا في لا كونتراكسيون والثانيه في لو ريلاشمون وهذه كتسمى لنا اون شالور روتاردي elle se dégage après la secousse مور ما كتوقع لنا لا سيكوس مسكولير هي تلف لا سيكوس عاد كتجي لنا هاد لا شالور هادي كتكون هي لونغ عندها لا دوري ديالها طويله من 1 حتى 2 مينوت اي دو فيبل امبليتود لامبليتود ديالها صغر من هادو دابا غنعرفوا علاش عندنا هاد النوع د لا شالور وهاد النوع د لا شالور وهاد النوع د لا شالور غنديروا واحد التجارب اللي غنشوفوهم دابا دونك درنا تجربه في واحد لو ميليو ايروبي ودرنا اون كونتراكسيون لو موسكل ديالنا كنلاحظوا بان عندنا لي شالور اللي خضرنا عليهم الاولى والثانيه والثالثه عندنا كاملين خدينا دابا لو موسكل ديالنا ودرناه في ان ميليو انايروبي دونك ما فيهش الاكسجين ودرنا لا كونتراكسيون مسكولير شنو كنلاحظوا في لي شالور عندنا لا شالور الاولى نتاع دو كونتراكسيون عندنا لو ريلاشمون ما عندناش لا شالور روتاردي شنو يمكننا نستنتجوا بان لا شالور روتاردي ما كتكونش في لي ميليو اللي ما فيهمش الاكسجين دونك لا شالور روتاردي عندها علاقه بالاكسجين شنو اللي قرينا في الدرس الاول عنده لها علاقه بالاكسجين ايوا هو لا ريسبيراسيون وهادشي هو اللي غنشوفوه دابا دونك هاد لي دوني هادو وهاد التجارب هادو شنو كنا نستنتجو منهم بلي هاد لي دوني مونطر que le muscle utilise au moins 2 voies d'extraction d'énergie pour régénérer
les molécules d'ATP utilisées lors de son activité mécanique. Donc la contraction ou le relâchement كيستعملنا لو مسكل ديالنا واحد لا فوا رابيد. وشكون هي لا فوا رابيد اللي شفناها في الدرس الاول ديالنا؟ ايوا هي لا فيرمونطاسيون. هاد لا فوا رابيد لي على شالور انيسيال ولا شالور بريكوس اللي كتكون عندنا في لو ريلاشمون، هادي عندها علاقه بلا اللي كنا شفنا شكون اللي رابيد عندنا في وكتعطينا لينيرجي لا تي بي. شفنا بان لا فيرمونطاسيون هي اللي كتكون عندنا رابيد. وفي هاد الدرس هذا غنشوفوا جوج نتاع لي فوا حتى هما كيعطيونا لا تي بي وكيكونوا حتى هما رابيد. لا شالور روتاردي من درنا لو موسكل في ان ميليو انايروبي ما كانتش عندنا. دونك هادشي يمكننا نكسبليكيوه بانه عنده علاقه بلا ريسبيراسيون، وديك الشيء علاش كتسمى اون فوا لونت liée à la chaleur tardive qui disparaît en absence d'oxygène, donc elle est liée à la respiration. Donc كما كنا les deux types de voies rapides اللي غنشوفوهم في هاد الدرس هما هادو. عندنا une voie rapide anaérobique كتكون في واحد الميليو ما فيهش O2 alactique وما كتكون ما عندهاش علاقه بالفيرمونطاسيون، كتسمى لا فوسفوكرياتين. كيكون عندنا لا دي بي اللي هو لا دينوزين دي فوسفات بلس لا فوسفوكرياتين كتعطينا ال ATP بلس لا كرياتين. داكوغ. وعندنا واحد النوع اخر اللي هو لا دي بي بلس لا دي بي، لا دينوزين دي فوسفات بلس لا دينوزين دي فوسفات مع الميوكيناز كيعطينا ال AMP لا دينوزين مونوفوسفات. حيت عندنا جوج الفوسفات وحده غنعطيوه الفوسفات وحده، دونك غيوليو لنا واحد فيه 3 الفوسفاتات وحده فوسفات واحد. دونك ادينوزين مونوفوسفات بلس ادينوزين تريفوسفات. دونك هادو هما لي دو فوا رابيد. عندنا اون فوا انايروبي الاكتيك اللي قلنا هي لا فوسفوكرياتينين، وعندنا هاد لا فوا هادي لا دي بي بلس لا دي بي كتعطينا ا ام بي بلس ا تي بي. وعندنا اون فوا موين انايروبي لاكتيك اللي هي لا فيرمونطاسيون لاكتيك، هي اللي شفناها في الدرس اللي قبل. كيكون عندنا لو غليكوز اللي هو لو سي 6 اش 2 او 6 بلس 2 ا تي بي بلس بي كتعطينا 2 سي اش 3 سي اش او اتش سي او اتش اللي هما 2 اسيد لاكتيك بلس 2 ATP. وعندنا اون فوا لونت اللي كتكون عندنا في لا شالور روتاردي اللي هي اون فوا لونت انايروبي اللي هي لا ريسبيراسيون. اللي هادي خصنا نكونوا صافي مطرقينها حافظينها ما عندناش فيها مشكل. اللي هي هادي سي 6 اش 2 او 6 بلس 6 او 2 بلس 36 ATP بلس بي كتعطينا 7 لي سي او 2 بلس 7 لي اش 2 او بلس 37 ATP بلس اون شالور روتاردي. دونك نكملوا لا دوزيام بارتي. ما عرفتش نخلي الفيديو كلها مشاركه ولا لا. دابا بغينا نشوفوا شنو اللي كيخلي في المسكل ديالنا توقع عندنا ديك لا كونتراكسيون ديك لو ريلاسمون، علاش لو مسكل ديالنا كيتقلص وكيعاود يترخى. دونك هنايا كنشوفوا درنا اون كوب لواحد لو مسكل. كنشوفوا هنا هذا هو العظم ديالنا لوس، هذا 2 هو لو مسكل. Le 3 هذا le 3 هذا كنسميوه un tissu conjonctif. Le 4 ce sont des faisceaux sanguins. Le 5 c'est un tendon هو باش كيكون مشدود المسكل من الجهات بجوج. Le 6 c'est un faisceau de fibres. Le 7 c'est un fibre musculaire. Donc هنايا في هاد la figure 3 عندنا un schéma d'une coupe longitudinale d'une partie d'une fibre musculaire. Donc غنشوفوا هاد الفيبر musculaire مناش il est constitué بحال نعرفوا l'unité structurale نتاع le muscle. دونك هذا واحد لو ديسان انا هنا دايره سامبليفي نتاع ان فيبر مسكولير كنا نسميوها اون سيلول مسكولير حيت كتكون من نفس الحوايج نتاع لي سيلول، هي اون سيلول كبيره. دونك ولا سانسيتيوم. دونك هادو ثلاثه تسميات تقدروا تلقاهم في ليزيكسيرسيس راهم كيعنيو نفس الحاجه. دونك لو فيبر مسكولير كنلاحظوا بانه مكون بان ساركوليم اللي هو هذا هو باش مخطي، مكون من ساركوبلازم هو هذا الدخلاني بحال يالو بلازم عندنا لو ساركوبلازم. متكون الفيبر مسكولير مكون دي ميوفيبري اللي هما هادو، متكون دي ساركومير، متكون كنشوفوا هنايا اون بوند ا سونتر، عندنا دي نوايو، عندنا دي بوند ايكلير، وعندنا لي ستريزات. هادشي دابا غناخدو الساركومير ديالنا ونديرو له الدراسه حيت الساركومير هو لونيتي ستركتورال نتاع لو مسكل.
دونك عندنا خدينا اميوفيبري، خدينا ميوفيبري واحد. دونك الميوفيبري مناش كنلاحظوا انه كيتكون لنا واحد لا بوند هنايا، واحد لا بوند هنا كتسمى هنايا هادي اش، كيتكون لنا واحد لا بوند هنايا سامبر، كيتكون لنا هنايا واحد لينيي كتسمى لينيي ام. هادشي اون فا لو فوار plus détaillé هنا في هذا الشيما هذا. Donc le sarcomère est constitué d'une bande A médiane sombre, une bande A médiane sombre délimitée par deux bandes éclairs, c'est l'unité structurale et fonctionnelle de la fibre musculaire. Donc هذا واحد الرسم نتاع لو ساركومير، وهذا الرسم يقدروا يعطوه لنا في الامتحان. سا سو بو تو اي بوسيبل. دونك هذا اللي احمر كيكون غليظ وكيكون ايبي كيتسمى فيلامون ايبي دو ميوزين. هاد الزرق هذا اللي رقيق كيتسمى فيلامون فان داكتين. هاد لا ستري هادي كتسمى اون ستري زيت. شي هنا عندنا هنايا كتشوفوا عندنا فيلامون فان داكتين وفيلامون فان داكتين، كاين واحد الخوا بيناتهم. هاد الخوا هذا كيتسمى لنا هنا لا زون اش، كيتسمى لا زون اش. هاد البلاصه هادي بين الفيلامون داكتين بين فيلامون بيوزين من الطرف حتى للطرف ومعاه حتى الفيلامون نتاع الفان داكتين، هاد لا بارتي بالضبط كتسمى لا بوند ا سومبر. من ستريزات لستريزات كتسمى لنا الساركومير. هاد البلاصه هادي بين بلا فان نتاع الفيلامون نتاع ميوزين والديبي نتاع فيلامون ميوزين الاخر كتسمى اون بوند ايكلير. وهاد لا ليني هادي اللي كتكون عندنا في الوسط اللي كتقسم لا زون اش اون دو كتسمى لا ليني ام. دونك هنا الا جينا نديرو اون كوب هنا غيكون عندنا هنا درنا اون كوب في لا بوند ايكلير هكا كيخرج لنا مين درنا لنا كوب هكا غيخرج لنا لا كوب ديالنا غيخرج لنا فيها دي بوانتي هكا صغيورين حيت متكون غير لي فيلامون فان داكتيل. لا درنا اون كوب هنا في الوسط درناها في لا زون اش غيخرج لنا نقيطات كبار اللي هما سو فورم دو فيلامون ايبي دو ميوزين. لا درنا اون كوب هنايا au niveau de la bande à sombre غيخرجوا لنا les filaments de l'actine et de myosine en même temps. Donc كما قلنا دابا chaque myofibri كتكون مكونه من deux types de myofilaments. عندنا les myofilaments épais. هاد les myofilaments épais كيكونوا constitués de myosine et chaque molécule de myosine est constituée d'un bâtonnet et de deux têtes globuleuses. عندنا هذا كيتسمى ان باتوني وهذا كيتسمى اون تيت غلوبولوز. هاد لا تيت هادي وحده كتكون فيها اون سيت دو فيكساسيون داكتين باردون ولا تيت الاخرى كيكون فيها واحد لو سيت نتاع فيكساسيون دا تي بي. كيوقع لنا هادشي بالضبط غنحط لكم واحد لا فيديو مع ندخل واحد لا فيديو صغيره مع هاد لا فيديو بحال تفهموا الفينومين حيت صعيب نشرحو لكم بالرسم ولا. وعندنا لي ميوفيلامون ايبي وعندنا لي ميوفيلامون مانس. هاد لي ميوفيلامون مانس كيكونوا نتاعنا د لاكتين كيكونوا كونستيتوي دو 3 تيب دو بروتين اللي هما لاكتين لا تروبونين اي لا تروبوميوزين. عافاكم هادو خصكم تعقلوا عليهم. دونك فوالا كيما قلنا هنا هذا هو الا درنا بالميكروسكوب وكبرنا هكا كيكون عندنا الفيلامون ايبي دو ميوزين كيكون متكون من ان باتوني و دو تيت دو ميوزين غلوبولوز. وحده كتكون عندنا لا فيكساسيون نتاع لاكتين وحده فيها الفيكساسيون نتاع تي بي. الوغ كو الفيلامون فان داكتين كيكون بحال هكا كيكون سو فورم نتاع واحد الكويره لاصقه مع كويره لاصقه مع كويره لاصقه مع كويره كيتسماو لاكتين. وهاد الكويرات مقبوطين بواحد الخويط بحال هكا كي كتشوفوا هنا كحل كيتسمى تروبوميوزين. وبين الكويرات وديك الخطيط كيكونوا بحال مقيبطات كيكونوا قابطين لاكتين مع لا تروبوميوزين كيتسموا لا تروبونين. دونك لو فينومين اللي هو هذا كيوقع لنا لو غليسمون نتاع لا تروبوميوزين ولا تروبولين وكيوقع لنا لا روتاسيون نتاع لي تيت غلوبولوز. قلت لكم غنحط لكم في الفيديو بحال تفهموا اكثر.
دونك هنا غنشوفوا واحد لو سيكل كي كتوقع لنا لا كونتراكسيون موسكولير. نقولوا كنبداو احنا درنا اون اكسيتاسيون افيكاس، موراها لانفلو نيرفو اللي هو السيوله العصبيه بينيتر ا ترافير لي توب ترانسفيرس. لي توب ترانسفيرس واحد لي توب هكا. دابا نحط لكم واحد الشيما بحال يبان لكم مزيان. موراها هاد لي توب ترانسفيرس كيوصلوا لنا الريتيكولوم ساركوبلازميك. هاد لو ريتيكولوم ساركوبلازميك libère CA2+ vers le sarcoplasme. Donc, on a le réticulum sarcoplasmique, il va libérer les CA2+ vers le sarcoplasme. قلت لكم غنحطكم واحد لا فيديو غنشرح فيها بزاف هادشي الريتيكولوم ساركوبلازميك ولا سيبل ترانسفيرس، حيت ما لقيتش شي ما نوريه لكم فيه هادشي. دونك شي عشان نحطكم اون فيديو كنشرح فيها هادشي. دونك مور ما عندنا لو ريتيكولوم ساركوبلازميك il va libérer les CA2+ vers le sarcoplasme. فين كيجيو هاد لي CA2+؟ فين كيتفيكساو لهاد لي CA2+؟ on aura une fixation de CA2+ sur la troponine qui déplace la tropomyosine. Donc قلنا هاد CA2+ كتجي il va se fixer sur la troponine اللي هي هاد اللي قلت لكم بحال المقبطات. هاد المقبطات هادو غيجروا لنا لا تروبوميوزين هادو و il va démasquer هاد لي تيت دو فيكساسيون. بحال هنايا هاد لي تيت دو فيكساسيون تاع الميوزين كاين هنايا واحد لي سيت غيجيو يتفيكساو فيهم. دونك on aura une libération des sites de fixation des têtes de myosine sur l'actine. ديك الصحه يوقع لنا واحد فورماسيون تاع واحد لو كومبلكس اللي سميتو كومبلكس اكتوميوزين ولا اللي كنسميوهم دي بون ترانسفيرسو. هاد لي تيت نتاع الميوزين يلصقوا لينا مع لي سيت دو فيكساسيون دي تيت دو ميوزين ويكونوا لنا واحد لو كومبلكس سميتو ان كومبلكس اكتوميوزين ولا دي بون ترانسفيرسو. موراها غتوقع لنا ليدروليز دا تي بي اي ليبراسيون د لينيرجي. مور ما غتليبيرا لينيرجي مور ما غتوقع لنا ليبراسيون د لينيرجي، توقع لنا ليدروليز دا تي بي ولا ليبراسيون دينيرجي، غيوقع لنا بيفوتمون دي تيت دو ميوزين فيغ لو سونتر دو ساركومير. دونك هاد لي تيت دو ميوزين بحال لي تيت دو ميوزين كيكونوا عندنا هنا ياك، كيكونوا بحال هكا. هنا عندنا هادوك لي سيت دو فيكساسيون. اون فوا يوقع لنا الكومبلكس هاد لي تيت غيتقلبوا لنا فيغ لو سونتر دو ساركومير. هاد التات اللي من هنا غيتقلبوا من هنا وهاد التات من هنا غيتقلبوا من هنا. دونك مور لو بيفوتمون دي تيت دو ميوزين فيغ لو سونتر دو ساركومير غيولي لنا غليسمون دي فيلامون داكسيون سور لي فيلامون دو ميوزين. موراها غتوقع لنا ان راكورسيسمون نتاع لا بوند اش اللي قلنا نفرها لا بوند اش اللي هي هادي. ايوا تقصر غادي تقصر لنا لا بوند اش غتقصر كنسميوها لا بوند او بيان لا زون اش بحال راكورسيسمون دو اش اي de la bande éclair كيتقصر لنا لا بوند ايكلير حيت لي فيلامون نتاع قلنا نتاع لاكتين غيجروهم لي تيت دو ميوزين غيتقصر لنا لا زون اش وغيتقصر لنا لا بوند éclair. موراها غيوقع لنا ان راكورسيسمون دو ساركومير et puis on a la contraction musculaire. Donc et après l'arrêt de la subluxation ملي كتحبس لنا لا كونتراكسيون باش كيوقع لنا لا غولاشمون. شنو كيوقع باش كيوقع الغولاشمون؟ دونك لي زيون CA2+ اللي جاونا من الريتيكولوم ساركوبلازميك سيرون بومبي غيرجعوا vers le réticulum sarcoplasmique et les molécules d'ATP se relient avec les têtes de myosine. حيت قلنا الميوزين عنده دو تيت، واحد لا تيت كتفيكسنا مع في لا تروبونين، وواحد لا تيت كتكون كتفيكسا مع لا تي بي. اي بان لا تيت الاخرى غتفيكسا فيها لا تي بي، ce qui entraîne la séparation de l'actine et la myosine et le muscle alors se relâche. دونك هكا غنكونوا شرحنا لو موسكل شويه وفهمناه اكثر. كنتمنى تكونوا استفدتوا شي حاجه من هاد لا فيديو ان شاء الله. دابا نكمل دروس اخرين سواء في الفيزيك سواء في المات سواء في السيونس ان توكا، وانا كنراجع وانا كنصور لكم. دونك بون كوراج في قرايتكم. السلام عليكم. دونك نخليكم دابا بحال تشوفوا كي كيوقع لو فينومين تاع ديك لي تيت نتاع الميوزين ملي كيلصقونا على
La fibre musculaire est composée d'un ensemble de myofibrilles de nature protéique. Chaque myofibrille est constituée d'une succession d'unités appelées sarcomères. Chaque sarcomère est composé de filaments épais de myosine et de filaments fins d'actine. C'est le glissement des filaments fins par rapport aux myofilaments épais qui entraîne le raccourcissement du sarcomère et donc du muscle. Le glissement relatif des deux types de filaments est dû en partie aux propriétés de la myosine. Les têtes de la myosine se fixent sur un filament d'actine. Les filaments de myosine se déforment de façon synchrone et font glisser les filaments d'actine. Ce glissement se fait grâce à la formation de ponts d'union entre les têtes de myosine et l'actine. Lorsqu'une tête de myosine fixe de l'ATP, elle catalyse l'hydrolyse de l'ATP, ce qui fournit l'énergie nécessaire à l'activation de la tête qui change d'orientation. Les têtes de myosine activées forment des ponts d'union avec l'actine. Le complexe actine-myosine libère les produits de l'hydrolyse de l'ATP, ce qui s'accompagne d'un retour de la tête à sa position de repos. C'est le coup de rame qui provoque le mouvement relatif des filaments. La fixation d'une nouvelle molécule d'ATP entraîne la dissociation du complexe actine-myosine. Un autre cycle peut commencer. Si l'ATP n'est pas renouvelé, les têtes de myosine ne se détachent pas de l'actine et la myofibrille reste contractée. Ainsi, lors de la contraction musculaire, de l'énergie chimique sous forme d'ATP est convertie en énergie mécanique au niveau de chaque sarcomère. Cette conversion est permise par les propriétés de la myosine et de l'actine des myofilaments. Les ions calcium interviennent dans le cycle de contraction. En se fixant sur une protéine, appelée troponine, située à la surface de l'actine, les ions calcium permettent la formation du complexe actine-myosine. En l'absence d'ions Ca2+, les ponts d'union ne peuvent s'établir. C'est en réponse au signal nerveux et lors de la fixation des neurotransmetteurs sur la membrane postsynaptique que des ions calcium sont libérés à proximité des myofibrilles. Les ions calcium jouent donc aussi un rôle important lors de la contraction musculaire. Ainsi, l'association entre l'hydrolyse de l'ATP, qui libère de l'énergie, et le mouvement qui en consomme, constitue un couplage énergétique. Il implique ici une transformation ou conversion d'énergie chimique portée par l'ATP en énergie mécanique, mouvement. La myosine et l'actine sont les acteurs moléculaires de ce couplage.